تليفونك مشارجي. 46 دير يتشارجا. وجديها لي في ال centre. روحي صوريني بها، ما صورتي هذه البارح ما تصورناش بها. هذه تمشات لي ما تمشاتش. غير البنات، مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملاك. راني عاودت وليت لكم بموديلات جد وجد رائعة وجد top top top. واش نقول، ما عندي ما نقول. البنات غير salut البنات، طلعوا لي live le maximum. البنات الله يخليكم ال partage والدعم الدائم. الصفحة تاعي متعرضه لل signal. البنات الله يخليكم بارطاجوا لي live le maximum على جمجمو، ديروا ال j'aime، كبسوا جمجمو باش يطلعوا لي ما راهمش معانا. ما شاء الله، الله يبارك، منورة موديلات ارواح. شكرا البنات. شوفوا لي هذا الموديل البارح اللي عفوا اللي دخل في الموديل في plutôt في اللون الاسود، عاود دخل اليوم في ال bleu تاعه. شوفوا ال bleu تاعه كي شابه، كي شغل السلعة راهي تجيني دفعات. شوفوا كيما راكم تشوفوا، شوفوا البنات كيما راكم تشوفوا فيرزاج. يا احلى ملاك، شكرا نديم وسيم، ربي يخليك. سلام اختي، جيبي لنا بيجامات 3 pièces. OK حبيبتي. شوفوا البنات كيما راكم تشوفوا بقداه للوحدة حبيبتي. الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. سلام اختي، سعر وهل كاين توصيل للمديه؟ ام رنيم حبيبتي، السعر في الخاص والتوصيل متوفر ل 58 ولاية، يعني معايا ليدين حبيبتي. ابعتي الموديل اللي خاصك ويجيبوه لك حتى لباب الدار ولا للبيرو في ياليدين. كما راكم تشوفوا سلام حبوبه يا زهره العلا، الله يبارك. ام هاجر ربي يخليك حبيبتي. روعه، نشري من تونس. كيفاش حبيبتي؟ تونس نحبكم برشا برشا، وماذا بيا ندير لكم توصيل لتونس، بصح مازال ما ربي وفقنا باش نبعثوا لتونس. تحبي نبعثوا لك الولاية اقرب وهما من تما يبعثوا لك حبيبتي. لاباس عليك، راها في نور الحمد لله. ورينا les modèles نتاع البلغه، كي داير les modèles تاع البلغه. البنات الله يخليكم ديروا j'aime، ديروا commentaire باش يطلعوا. نبعث لكم موديل اخر ونرجع. اش كاين ثاني؟ البنات هذا الموديل top des tops. ايا ديري لي فيديو به، يلا يلا باش من ديري فيديو. لا نعاود قاعد شوفي راني البنات اللي كي لابسه شحال دارت حبيبتي. الاسعار في الخاص عاودي لي. شوفوا لي الموديل هذا، هذا موديل طاووس البنات، يجي شباب وحاجه. الاسعار غالية ما كانش تاع حبيبتي. كنت دايرة les robes تاع 5500، وكاين les modèles تاع هذه قطيفة premier choix، ما غاديش. كاين تاع الكاشمير راهم 5500 ثاني. شوفوا لي الموديل هذا البنات، يا درا كما راكم تشوفوا، هذا فيه البوردو وفيه le vert. ما رديتيش عليا في الميسنجر، دوك نردوا عليك مروه بكا. السلام عليكم. وعليكم الف سلام. كما راكم تشوفوا. ايه هذيك دير 18 80 حبيبتي. signal حبيبتي، واه signal كلاوني. واش باغي تبدلي ولا باغي تشري وحده اخرى؟ فهميني. وريوها لي، ما نقدرش معاها. هاي عندك الكرسي. صح. بالعيله شحال بقينا؟ خزوج. وخصك وحده تاع قطيفة الهواء ووحده تاع ملايه. صح. شوفوا لي البنات الفاغ تاعها كي داير. عندكم التوصيل جنان الرحمن، عندي توصيل ل 58 ولاية. مرحبا بكم. شوفوا الفاغ تاعها البنات، شوفوا الفاغ كي شابه. قالك الفاغ والناس اوفيغ. صح بصح. الله يبارك فيكم عماراتي. ال bleu ثاني. ما صورتينيش فاطمة، ما صورتينيش، صورتيني بالاخرى. ديري لي فوتو روحي منها. سلام اختي، سلام. ديري مسابقة ال partage، طلع لك الصفحة حبيبتي. دوك ندير لكم هذه السيمانة صفحة ال partage. لا لا خليها لك، déjà راهي في يدي، والله لا راهي في يدي. d'accord. جبتي لي الملايه الكحله اللي جات جديدة اليوم تاع البارح؟ صح حبيبتي، اللي وصلت اللي جبت البارح. شنو ولا message تاعك؟ ما لبست الفيغ. صح حبيبتي. شنو noir اليوم جات. صح. زيديني تشوفي وحده. شابين بزاف تسمسيلات. شكرا. واه ما شاء الله عليك اسومه تهبلي. شكرا. بشحال حبيبتي جنان الرحمن؟ الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. شوفوا هذه تاع الطاووس البنات، شوفوا كي جاية الرشمه تاعها معمره حتى لتحت. نلبس لكم موديل top modèle. شكرا حبيبتي فاطمة. شكرا. البنات شوفوا لي هذا الموديل كما راكم تشوفوا، شوفوا la couleur شابه بزاف. البنات عورتينا، الله يبارك عليك حبيبتي امينه، ربي يخليك حبيبتي. شوفوا لي هذا الموديل البنات، شوفوا كيفاش يجي. راكم تشوفوا الموديل هذا فيه هذه la couleur. تبيعي جملة حبيبتي، وحشناك اسومه وسلمي على البنات. لويس سيباستيان يسلمك حبيبتي، ربي يخليك يبلغ. شكرا على القلوب. شوفوا كي تجي في الظهر. شوفوا كي تجي معمره في الفيرساس. ديري لي فيديو ديريكت ولا شنو ندير؟ ديري فوتو، زيدي وحده هكا فوتو. ناقصه. كي تدخلي سلعه جديدة لازم ديري مسابقة حبيبتي ان شاء الله. سلام chérie، كلشي شباب، شكرا. سلام كي راكي؟ ça va لاباس؟ انت غاية لاباس؟ الحمد لله. شوفوا البنات هذا الموديل هذا فيه هذه la couleur وفيه le noir. درت لكم la deuxième couleur تاعه ونرجع. جربي الفوتو، جربي باش الفوتو بنتي، جربي. cinq cinq. شوفوا البنات le noir تاعها. وين المحل؟ وهران دار البيضاء. ديري لي تشوفي. شكرا. ديرها لي فوتو. انت عندك زيدي هكا. لا ماشي ضروري بنتي، ضروري هذه 44 46 ولا 45. ديري لي. لا هذا الموديل فيديو. ملك الالوان، oui حبيبتي ملك الالوان. البنات ال live راه يهود ما على باليش علاه، الله يخليكم. لا راه يبان قولوا راه يبان، ولا راه حبس قولوا راه حبس. ما تخلوش le live يهود الله يخليكم. موديل شباب، موديل تحفة من موديلات بوتيك ملك. البنات وين راكم البنات؟ شوفوا يجي معمر حتى في الدار. هادو c'est des robes. هادو شحال ما كنتش دايرهم. لا ما بغيتش هاد la couleur. لا حبه جوج صغار. كاينه حبه شوفوا لي البنات هذا الموديل تاع قطيفة الهواء، شابه بزاف. راكم تعرفوا قطيفة الهواء، صحاب اللي يبغوا حاجة simple، حاجة classe، simple و classe البنات في قطيفة الهواء. شوفوا واه حاجة simple و classe، حاجة واه. شوفوا كي شابه البنات، كما راكم تشوفوا فيها ال volant من تحت strassé. صح. هذيك ثاني. مساء الخير الأمورة، حق الأم خرتي هاتيها. واه راه يبان انا معاك السومه امينه، شكرا. مساء الخير الاموره، راكي شابه، شكرا حبيبتي. يا ديري لي زيدي واحدة اخرى. ديري فيديو. قولي لنا الاسعار حبيبتي، الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. البنات ال live راه يهود، نشوف ال live يهود نحبس. هذه فيها deux couleurs، فيها هذه la couleur وفيها la couleur جاية mauve clair هكا. صاي هيا اسمع الله يعاونك، صبحي بخير. صباح الخير. شوفوا la deuxième couleur تاعها البنات، شوفوا كيفاش جاية، جاية موف هكا، حاجة classe. البنات live راه يهود، لا يخليكم ما تخلوش ال live يهود، سينيا راه يقتل. كنت شوفي الطابوري، ديري طابوري. شوفوا البنات la deuxième couleur فيها الموطارد وفيها هذه la couleur. مازال ما صورتش، قلت لي position باش نصور. استفدت ديال الفيديو. كما راكم تعرفوا البنات قطيفة الهوا حاجة top de top، حاجة qualité ولا اروع. لعشاق القطيفه تاع الهوا. البنات ال live راه يهود، ما على باليش عليه ال signal، كلاوني بال signal ياكل ريصانهم. قطيفة الهوا البنات كاع ما تديموداش، يعني الموديل اللي يقعد هو هو. البنات هذا الموديل، هذا موديل شباب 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 في la marque le Mirage. لكم تعرفوا الميراج، الميراج qualité تاعها ولا اروع. البنات قولوا لي نحبس ال live نقطع ولا نكمل؟ ولا راه مهود بزاف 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 بزاف، ما راش عاجبني ال live تاع اليوم. الا نحبس قولوا لي حبسي، ولا نكمل قولوا كملي. البنات غادي نوري لكم واحد الحية، واحد الحبيبة والاخت تخدم هادو les bonnets مشبكين. نحييها من هذا المنبر. شوفوا تخدمهم. مالها كم توخروا هذا راه على جهة تقولهمش. شوفوا les bonnets جايين مشبكين. عسينا فيه غير حنا ما عندهم والو في حياتهم à part signal. والله لا لويس سيباستيان عندك الصح. شوفوا البنات هادو les bonnets غادي نلبسهم. هذه وحده تخدمهم البنات. شوفوا البنات ça dépend، كاين اللي تبغي تلبسهم هكا، كاين كل وحده وكيفاش. انا غادي غير نلبسهم، انا غير نلبسهم اخوات. هادي تكوني مكوافيه مخرجه قاع، نخرجوا شوية شوشه تاع ما نديروهمش هكا حواجه. ديري كاين اللي تبغي هكا زواق، هادي كاين في ال bleu. هادو راهم تخدمهم وحده لاباس الحمد لله. كيما راك قلت لكم، عاد تجيبهم عندي تحطهم. مالا هضرتي مع فاطمة الاخرى ماشي انا. انا راني غير نوري لكم شا كاين. هذه واحدة الحبيبة يعني اخت تعاون روحها، تجيبهم تخدمهم باليد. des bonnets مشبكين، شوفوا تخدمهم باليد، شابين ما شاء الله. واه شوفوا في الغوج اللي تبغي هذا style تاع هذا les bonnets مشبكين، ديرهم هكا في مناسبات ولا حاجة، ولا ما تبغيش هكا شعرها تبغي تلمه ولا ça dépend. عطيني تشوفي هذيك la couleur. وهذه تخدمهم راهم باقيين دروك 3 حبات، des fois تجيب وتخدمهم élastiqué. شكون هذه تاع وحده اللي قلتي لي وحده؟ شوفوا ايميل هذيك سابوروبو déjà مهدات وحده قالت لي خلي لي وحده. ايوا هديها ولا خليها كي تجي بيع، لا تجيب لك تعاود تجيب لك. يا دار البنات شابين، بغيت نوريهم لكم. يلا هو البنات بارطاجوا لي ال live. شوفوا البنات هذه البدعية شابه بزاف بزاف بزاف. هذه la marque le Mirage البنات، ماركة معروفة وتخدم حاجة qualité شابه تاعها في البدعيات. شابين شكرا. الو الو، وعليكم السلام. ملاك شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل اللي خدمناه وخدمناه وما قديناش نستغناو عليه، tellement شباب ومطلوب. عاودنا له ال retour. هاي قرصني. شوفوا البنات هذا الموديل، موديل تحفة البنات. راهي صوريني به. حبيبتي ديري capture، ديري capture وبحثي لي الموديل. كي راسلت لي، راكي راسلت لي صاي دوك زيدي ديري فوطو. شوفوا الموديل كي شباب، موديل رائع. صح حبيبتي صح، من بعد نريبوندي لك. صح زيدي موديل شباب، شوفوا تاع النار. شباب موديل. ورينا قطيفة الهواء من فضلك، ما شفتهمش حبيبتي. راني لبست لكم زوج تاع les modèles تاع قطيفة الهواء، وغادي نزيد نلبس لكم deux modèles شوفيهم، والاخرين كي نقطع live غادي live يقعد enregistré، فوتي وشوفي حبيبتي. ما نقدرش نعاود نلبسهم خاطر عندي حاجة واحدة اخرى. البنات يا درا عجبكم الموديل؟ شباب شباب صراحه. قالك هذا نار يا حبيبي نار، ايوا نار يا حبيبي نار. شباب شباب. وراها اللي سقستني على قطيفة الهواء، ها هو الموديل تاع قطيفة الهواء. روحي تشوفي ديري لي une photo vidéo. غادي ديري لي فوتو هكا قريبه. عاودي زيدي واحدة اخرى. اللي يبغي قطيفة الهواء في ال gris بال noir، شابه بزاف البنات، وحاجه classe de classe. وين بلاصة وشحال بدعية تاع النار نار حبيبتي. الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة كما راكم تشوفوا. شوفوا هذا كذلك هذا الموديل في ال moutarde classe بزاف تاع قطيفة الهواء. تالمو شباب شباب، خدمناه وعاود خدمناه وعاود خدمناه. قالب غالب يا اختي، شكرا. شوف البنات classe de classe، القالب يحتاج ولا يختارها قلبي. مساء الخير، تحية من قسنطينه. شكرا حبيبتي ومرحبا بناس قسنطينه، ربي يخليكم. عشاق يعني les modèles. عنوان المحل محمد وسيم، وهران، دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولاية. وين بلاصة وديروا la livraison، ونديروا la livraison. شنو ولا حبيبتي؟ لاباس الحمد لله. لا حبيبتي اللي معاها. يا دار البنات les modèles عجبوكم تاع نهار اليوم؟ الو حبيبتي ما نسمعك. البيجامات. البنات وين راكم؟ اين انتن؟ قدام الناس يا اخي رومانسية ماذا وراء الحساس. يعطيك الصحة والعافية أستوم، الله يحفظك من كل شر ويبعد عليك بنات الحرام كيما مفرحتنا، ربي يفرحك. أنا ولفت نلبس غير من سلعتك، حوايجي مسطورين من بوتيك ملاك. إيميلي ميلي شكرا حبيبتي على هذا ال commentaire، شهادة أعتز بها، وبصحتك حبيبتي وتلبسيهم بألف صحة وعافية. لويس سيباستيان جيت معاك، شكرا مرحبا بك حبيبتي. الأناقة و la classe عند بوتيك ملاك للعالمية. أمينة ربي يخليك عمري. شوفوا البنات هذا الموديل تاع البيجاما ولا survêt ولا ça dépend كل واحد وش يسميها، يعني موديل شباب. الفيرساس بالنار، حواجه حواجه. شوفوا البنات يجي strassé le pantalon تاعه يجي pas d'F. شوفوا كي شباب، حاجة classe de classe، موديلات جديدة من موديلات بوتيك ملاك. معكم تشوفوا هي ديري لي الفوطه. وندير فيديو. ربي تعجبني فيك تربية حبيبتي، الله يبارك فيك. سارة دالين ربي يخليك عمري. ضربوني البنات شفتوها، زيدي لي زيدي فوتو عاودي جيتي بيدك صافي. السومه الزينة جيتي مع الجديد يا اختي، انا toujours عندي جديد، البارح جديد والبارح جديد، غير جديد. انا ما نحبش، انا فيرما تاع جديد. ما يحبسوا انا ما نحبش. شوفوا البنات هذا الموديل في la fourrure. شوفوا البنات في الشانيل. البنات البارح لبست لكم la robe تاعه في الفيرساس ولا ال survêt ولا البيجاما ولا هذا الحية والحبوبه، لبستها لكم في الشانيل. شوفوا البنات كما راكم تشوفوا هذا الموديل. مرحبا، ما شاء بضاعتكم كتير حلوة. شكرا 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 زكريا ابدو حبوبتي. طب شكرا، كمنت وكمنت صح. بصح ليك كما راكم تشوفوا هنا الشانيل. كما راكم تشوفوا، ما شاء الله روعه. الصابره المحتسبه، شكرا حبيبتي. كما راكم تشوفوا، شوفي لي هذا، ديري لي فيديو هذا. انا هذه شحال دخلت؟ هذه دخلت 5 noir. كما راكم تشوفوا موديل شباب، موديل قنبله، موديل classe de classe de classe de classe. ما شاء الله، الله يبارك. شكرا حبيباتي. بسمه بسمه، ديري فيديو فوطو. البنات يا les modèles تاع اليوم عجبوكم؟ فهموني، راني نشوف التعليقات كي والو عيانه. يا جبديها لي باش نوريها لهم. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل اللي شباب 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 شباب، حتى نجي عندكم ندخل عندكم. شوفوا البنات هذا الموديل البارح لبستها لكم في البدعية تاعها، يعني في la robe تاعها، واليوم جبتها لكم في البيجاما. اللي يبغوا البنات حاجة مستورة، شوفوا كي شابه، وراهي باغية البدعية تاعها la taille التالية، la taille 42، حبه التالية 42 في البدعية اللي كنت لابستها. والبيجاما اليوم لبست لكم le pyjama تاعها باه تشوفوها البنات. شوفوا le pyjama، البارح قلت لكم راني جايبه بدعية وبيجاما، البارح ما كانش مساعدني الحظ، كنت مريضه وعيانه باش نلبس لكم البيجاما تاعها. روعه، راكي شابه عمري. شكرا محمد بن سونه. ملاك العالمية number 1 دائما top، surtout في الجديد تشوفوا غير عندك. شكرا فاطمة السمراء، bien sûr عمري، bien sûr bien sûr. قولها موتو موتو. الاخت بعثت لك في الواقع والميسنجر وما رديتيش، باغية نتعامل معاك جملة. عجبوني عيونك حبيبتي، مرحبا بك. شوفوا البنات، شوفوا le pyjama تاعها تجي طويلة، قادرين ديروها كاع حاجة تاع sortie تخرجوا بها، شابه شابه بزاف tenue، بصح في السواغي تجي سواغي شابه الله يبارك. والبدعيه تاعها هايلة، راهي باقيت لي la dernière taille في 42. شوفوا حبه التالية 42 البنات، من سعيدة الحظ بها تفوز بها. حبه التالية البنات في 42، هاي قدامكم la taille 42، la dernière taille. راهم هبليني les robes capture تاوعك. حياة جوزال دير، مرحبا بك الله يبارك. شوفوا البيجاما تاعها، شوفوا كي شابه البيجاما تاعها، super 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 حتى الملغم. شوفوا البنات هذه شحال بدعية حبيبتي، الاسعار في الخاص كيما راكم تشوفوا. هايلة le pyjama تاعها تجي طويلة، كاين اللي تبغيها tenue، كاين اللي تبغيها بدعية. بدعية بقات حبه تاليه، même ال tenue تاعها جاية مستورة. شوفي le pantalon تاعها avec le haut يجي طويل. ديري فيديو. يا درا عجبت لكم بيجاما؟ la tenue، احنا ولفنا نقولوا بيجاما، حاجة بالسروال نقول لها بيجاما، هي جاية tenue، قدرت تلبسيها مناسبه، عراسي، اي حاجه. سلعه top. شكرا اميراتي، ربي يخليكم. شوفوا كي تجي التعمار تاعها من اللور. اديداس تديها الاخرى بالسور، معليش لا هذه بالسور تديها خديجة. البنات شوفوا لي هذه القطعة اللي دات لي عقلي وطيرت لي كاع شي عندي. شوفوا هذه جي ساتان تاعها البنات، تجي شابه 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 شابه، la marque اديداس. شوفوا اديداس strass البنات في l'argenté البنات، شوفوا كي شابه le pantalon تاعها، شوفوا كي يجي strassé البنات، تجي boutonnée، جي هذا تاعها satiné كيما هذا. شوفوا في satin les boutons، زعما خدمة متقونه الله يبارك، كلشي top. اللي يبغوا عشاق الفخامة حاجة عندي. شوفوا البنات شابه، يا روحي صوريها باش تلبسها القدوش. شنو قالت لك البارح؟ قالت لك قلتي لها هذيك الهضرة. الاخت نبغي نبعث لك واتساب ماسنجر ما ترديش، حابة نتعامل معاك جملة. حبيبتي عجبوني عينك دوك نردوا عليك، لا غالب الاكسيدات في الماسنجر. شابه شابه بزاف هذه le pyjama، شابه شابه. وين بعثتي لي حبيبتي؟ عجبوني عيونك. شوفوا هذه اديداس شابه بزاف، قنبلة، تجي strassée. البنات اللي بغات تروح باغي نختم معاكم هذه القطعة الرائعة فيرساس البنات، قطعه شابه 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 بزاف. صحاب اللي يبغوا les robes midi، حاجة تكون شابه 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 بزاف. شوفوا البنات كما راكم تشوفوا السومه حبيبتي، كاين بيجامات تاع ساتان. كي دايرة ساتان حبيبتي؟ كي دايرة normalement كاين. الصيف. يروح يصورني بها. خلينا البنات، اخر موديل واخر موديل، ماشي اخر موديل في البوتيك، اخر موديل لنهار اليوم تاع ال live. ان شاء الله نكونوا خفاف ظراف. ديري لي فوتو. قالك عتق عتق عتق، هنا عتقناكم. البنات، دمتم سالمين غانمين. نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الإصغاء. البنات، غدوة المحل مفتوح من الساعة 3:30 إلى الساعة 8 مساء. اللي بغات تجي غدوة نقولها مرحبا بكم. غدوة الجمعة، نقول لكم جمعة مباركة للجميع. غدوة إن شاء الله المحل مفتوح من الساعة 3:30 كما قلت لكم حتى الساعة 8. اللي تبغي تجي مرحبا بها، ال promotion مستمرة. البنات، نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الإصغاء. 58 ولاية، ربي يخليكم، بارك الله فيكم. نشكركم بزاف اللي قعدتوا معايا في ال live، اللي توانستوا معايا في ال live، يعطيك الصحة والعافية. شكرا ايميلي ميلي، ربي يخليكم. البنات، ان شاء الله les modèles كامل تاع نهار اليوم عجبوكم. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، بارك الله فيكم. 58 ولاية، سلامي، تحياتي، قبلاتي، وسهرة سعيدة، وإن شاء الله bon week-end. تبقوا على خير وصحة عشاتكم. bye bye.